الإيجار القديم كان دايما موضوع جدل مستمر لسنين طويلة. نص الناس شايفينه ظلم فادح وضياع لحق المالك، والنص التاني شايفه طوق نجاة وحماية للمواطن الغلبان. لعقود طويلة الموضوع كان زي جبل ضخم محدش قادر يقرب ليه. لكن فجأة يوم 2 يوليو 2025 حصل تغيير كبير. البرلمان المصري أقر قانون جديد قلب الموازين. وساعتها السؤال اللي اتبادر للناس: التفاصيل إيه؟ مين هيستفيد ومين هيدفع التمن؟ وهل القانون فعلا عدل للمالك اللي ضحى حقه، ولا ظلم من المستأجر اللي ملهوش مكان؟ والأهم، ليه الحكومة اتحركت دلوقتي بعد كل السنين دي؟ في يوم 2 يوليو 2025 البرلمان المصري أقر تعديلات قانون الإيجار القديم الجديد بشكل نهائي. وأول وأهم حاجة، القانون حط عداد زمني، فترات انتقالية مدتها 7 سنين للوحدات السكنية و5 سنين للوحدات غير السكنية زي المحلات. بعدها كل عقود الإيجار القديمة هتنتهي تماما والشقة هترجع للمالك الأصلي. قبل ما المدة تنتهي، الإيجارات نفسها تتغير حسب القانون الجديد. القانون قسم البلد 3 فئات: مناطق متميزة، مناطق متوسطة، ومناطق اقتصادية. لو مأجر في منطقة متميزة، الإيجار هيزيد 20 ضعف قيمته الحالية بحد أدنى 1000 جنيه، يعني لو كنت بتدفع 50 جنيه في الشهر هيبقى 1000 جنيه. المناطق المتوسطة والاقتصادية الزيادة هتكون 10 أضعاف القيمة الحالية. مناطق متوسطة حد أدنى 400 ل 500 جنيه، مناطق اقتصادية حد أدنى 250 جنيه. فمثلا لو بتدفع 5 جنيه في مكان بسيط هتدفع 250 جنيه، ولو 30 جنيه هتدفع 300 جنيه. بعد التسعير الجديد هتكون في زيادة سنوية 15% طول 7 سنين، 15% أول سنة وبعدها 15% كمان وهكذا. لكن السؤال المهم، الكلام ده هيطبق على مين؟ كل التعديلات دي من زيادات وانتهاء العقد بتنطبق على العقود اللي اتعملت قبل سنة 1996، اللي هي العقود القديمة بالورقة الصفراء. لو حد عامل عقد بعد سنة 1996 القانون ملوش علاقة بيه، لأنه بيخضع للقانون المدني. يعني اللي بعد 1996 هيتابع مدته المتفق عليها، ولما تنتهي العلاقة تنتهي، ومفيش امتداد للورثة زي القانون القديم. علشان نفهم الانقسام اللي سببه القانون لازم نسمع صوتين: صوت المالك وصوت المستأجر. صوت المالك: الملاك أخيرا حاسين إن القانون أنصفهم بعد عقود طويلة من الظلم. تخيل تكون مالك عمارة في منطقة سعر المتر فيها عشرات الآلاف، وبتدخل منها كل شهر 1000 جنيه أو أقل، وعندك ملاك كتير مش قادرين يستفيدوا من ملكهم ولا يبيعوه. الحل الوحيد كان إنهم يدفعوا للمستاجر المبلغ اللي يحدده، وده بيجردهم من أهم حقوق الملكية. القانون الجديد مجرد تصحيح لوضع شاذ استمر أكتر من اللازم. صوت المستاجر: ملايين المصريين أغلبهم دخلهم بالكاد يكفيهم الشقة. بالنسبة لهم الشقة هي كل حياتهم وما عندهمش بديل، وكتير دفعوا فلوس زمان باتفاق ضمني يفضلوا في الشقة طول العمر. دلوقتي يطلب منهم يسيبوا كل ده ويدخلوا في المجهول من غير حل بديل. الفئة الثالثة: الناس اللي مستغلة القانون القديم بشكل سيء، مثل الميسورين اللي معاهم شقق وعربيات وأخدوا شقق إيجار قديم في مناطق نظيفة برخص التراب، وبدل ما يسكنوها سابوها مقفولة أو مأجروها من غير إذن الملك الأصلي. المشكلة إن القانون الجديد وضع كله في سلة واحدة: المستغل مع العجوز والأرملة، والاتنين مطالبين بنفس الزيادة، والاتنين يخرجوا بعد 7 سنين. القضية عمرها أكتر من 100 سنة. سنة 1914 الحرب العالمية الأولى سببت أزمة مساكن، فالدولة اتدخلت تنظم العلاقة بين المالك والمستأجر. سنة 1947 الملك فاروق أصدر قانون تثبيت القيمة الإيجارية. في عهد عبد الناصر العقد امتد لأبناء المستأجر بعد الوفاة. في السبعينات مع سياسة الانفتاح الاقتصادي الأسعار زادت والتضخم أكل قيمة الجنيه، والإيجارات القديمة فضلت زي ما هي. سنة 1996 المحكمة الدستورية العليا قالت إن تثبيت الإيجار للأبد غير دستوري، وأصدر قانون جديد للعقود الجديدة مع الحفاظ على امتداد العقد للجيل الأول من الأبناء. القانون الجديد في 2025 مش بس حدد مدة 7 سنين لإنهاء العلاقة، لكنه فتح أبواب للطرد قبل المدة في حالات معينة. 1. لو المستاجر سايب شقة مقفولة فترة تزيد عن سنة. 2. لو المستاجر عنده وحدة سكنية بديلة صالحة للاستخدام. لكن هنا المشكلة في التفاصيل: هل شقة مهجورة في أطراف المدينة تعتبر بديل مناسب لست عجوز عايشة جنب ولادها؟ ماذا عن الابن اللي اشترى شقة بالتقسيط؟ القانون سايب الباب وهيحول العلاقة لساحة تحقيق ومراقبة، وده هيزود التوتر والاحتقان. الحكومة طمنت الناس وقالت إنها هتوفر بدايل: 1. وحدات إيجار جديدة بأسعار عادلة. 2. النظام الإيجار التمليكي، يعني العقد بينتهي بالتملك. 3. التمويل العقاري مع تخصيص 240 ألف وحدة سكنية في مدن جديدة زي العبور والسلام والمنصورة الجديدة. لكن الناس بتسأل: هل 240 ألف وحدة تكفي ملايين المصريين اللي ساكن إيجار قديم؟ وهل المواطن اللي كان بيدفع 50 جنيه وسط الظروف الحالية هيقدر يتحمل قسط شقة في مشروع إسكان جديد؟ والست الكبيرة اللي عايشة في شبرا هتقدر تسيب كل حياتها وتروح تعيش في مدينة جديدة وسط الصحراء؟
الوضع معقد جدا، والوعود الرسمية رغم ظاهرها جميل، لكن في الشارع في شك كبير إنها تحل مشاكل للغالبية المتأثرة بالقانون. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب عشان توصلك فيديوهاتنا أول بأول. سلام.